السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. سعادة رئيس هذه الحفلة المباركة وأساتذتنا الأجلة وضيوفنا الكرام والشاهدين عن بعد وإخواني في الله، لقاؤنا اليوم مع موضوع وهو أينما تكونوا يدرككم الموت. أيها الجمع المبارك، إننا في دار ليست للبقاء، فأيامها مراحل وساعتها قلائل، والمرء لا شك عنها راحل. الدنيا قنطرة لمن عبر، وعبرة لمن استبصر واعتبر، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فلا تغتروا بحياة تقود إلى الممات، ولقد أعلن الله عز وجل: كل نفس ذائقة الموت. وقال في سورة النساء: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. فما الذي غركم عن الآخرة؟ لماذا أنتم غافلون عن الموت؟ إن الموت مهلك العباد، وموحش البلاد، وميتم الأولاد، ومذل الجبابرة الشداد. لا يعرف الصغير والكبير، ولا يميز بين الوضيع والوزير. كم شيعنا من الأقران، كم دفنا من الإخوان، كم أضجعنا من الجيران، كم فقدنا من الخيلان. فلماذا تتكبر أيها الإنسان، وسوف تأكلك الديدان؟ ولماذا تطغى وفي التراب ستلقى؟ عباد الله، الموت واعظ القلوب والزاجر عن الذنوب، فلم نجد واعظا للقلوب كالموت، ولم نجد زاجرا عن الذنوب كالموت، ولم نجد قاطعا للذات كالموت. ولذا وصى النبي صلى الله عليه وسلم أمته. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات، يعني الموت. أيها الإخوة، لا تنسوا موتكم أبدا، فإنه ليس بتارك منه أحدا. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من كرب الموت ما وجد، قالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا كرب على أبيك بعد اليوم، إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا. أيها الجمع المبارك، إن الموت هو مفارقة الروح من الجسد، وإنه انتقال من حال إلى حال، ومن دار إلى دار. ولقد سمى الله الموت في كتابه مصيبة، فقال: إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت. نعم، إن الموت مصيبة، لكن المصيبة الأعظم هي الغفلة عن الموت، عدم تذكير الموت، عدم الاستعداد للموت. ولقد ابتلينا في هذه المصيبة العظمى. نحن الغافلون اليوم عن الموت وسكرته، والقبر وظلمته، والسؤال وشدته، ويوم القيامة وكربته. نحن الغافلون اليوم عن هذه المراحل الصعبة. فإياكم وإياكم والغفل عن الموت، فإنه ليس له مكان معين، ولا زمن معين، ولا سبب معين، ولا عمر معين. يأتيكم بغتة وأنتم لا تشعرون. أيها المستمعون الكرام، كيف لا نرى حالنا والموت أمامنا، والقبر منامنا، والقيامة موقفنا، وجسر جهنم طريقتنا، ولا ندري ما يفعل بنا. فيا كثير السيئات، إن للموت سكرات. يا هاتك المحرمات، إن للقبر ظلمات. يا صاحب الشهوات، إن للنار زفرات.
فاعتبروا يا أسير الغافلات. قال الشاعر: إذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا الاستعداد للموت ويجعلنا من الفائزين يوم القيامة، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.